Sérieux؟ من 36 حتى ل 45. من 36 حتى 45 فيها دراري ودريات مخلطه. ومازال باقي اللوان. مازال باقي اللوان. مازال. الله. مازال اخويا. الناس. اما القليل كيجي الكشير، هادشي هو اللي كاين. ان شاء الله ان شاء الله تبديتيها بالقليل. انا خويا شي بحال دابا انت راه تكون عارف بنادم بغى يبيع ويشري في السوق شنو هو يدير؟ الله الله، هادي بيعه راسها خويا. بيعه راسها. جبت لكم واحد الموديل معايا انا، كلشي غيدبر على راسو ان شاء الله. ان شاء الله. شوف هاد الفيديو هذا غادي يوصل ان شاء الله. هذاك الشيء اللي كاين. شحال بغيتي يوصل؟ شحال من الفيديو بغيتي يوصل؟ اهلا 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 سي عادل. السلام خويا، بخير؟ هاني امور؟ الله الا بخير الحمد لله. الله يحفظك. واسمح لي اخويا راه برزتك معايا، ولكن لا ما كاين حتى مشكل. مرحبا. شوف انا مرحبا خويا انس، مرحبا. شوف انا جيت رجعت عندك ندير هذا الفيديو هذا خويا. مرحبا. والله الا حيت كبرتي بيا والناس تعاملتي معاهم وعطيتهم سليعه زوينة، وراه الناس كاملين هضروا معايا كيقولوا لي داك السيد عادل راه الله يعمر هذا. الله يعمر هذا كما يخال الناس. وبالنسبة خويا حيت عيطتي لي قلتي لي راه السلعة ديال 8 دراهم راه دخلات، ياك؟ دخلات حيت تقادت ليا في العيد هذيك الشيء. حيت قالوا لي الناس راه كتقول لهم مورا العيد، مورا العيد ان شاء الله هي السلعة كاينه. السلعة هي هذه كلها ديال 8 دراهم، كاملة ديال 8 دراهم السلعة. يا خويا بغيتك بعدا تبدا ليا بشي موديل ديال بحال 260 13 بحال الثمن هذا. 13 درهم. ياه 13 درهم كاينه هادي، حيت هذيك Quiksilver اللي عطيتي للناس يعني راه تبارك الله راه خدمات لهم وكلشي داها زوينة. وعرفتي الناس كيشكروك اصاحبي حيت عطيتيهم سلعه زوينة. زوينة زوينة راه تبارك الله عليك اخويا عادل. يا اييه يا خويا هادي هادي ديال 13 درهم. اييه هادي ديال 13. هادي اخويا هادي فيها اللوان كاملين. فيها اللوان كاملين، فيها 4 اللوان وفيها 4 الزواقات. 4 الزواقات على حساب قالوا لي الناس، على حساب واش يمكن لك دير لهم الزواقات بزاف في كوليه وحده. كنيسروا مع الامور مع الله يرحم كاع الوالدين. نشوفوا شي وحده جبدنا شي وحده الله يحفظك. سولك اخويا. مرحبا اخويا. اييه زوينة وتا السميله ديالها زوينة. اييه وهادي كتخرج بزاف. هادي كتخرج. هادي شحال اقل عدد اللي يمكن ياخذ من هذا؟ شحال العدد هو 36 كاينه في الكارطون. 36 كاينه في الكارطون. كيجيو clients يلاه بادين كنيسو مع الامور ماشي. الا جا عندك. الا جا عندي. شحال دابا هادي شحال فيها les tailles؟ Les tailles فيها من 39 حتى 44. حتى 44. حتى 44. والثمن ديالها هادي؟ الثمن هو 13 درهم. 13 درهم. 13 درهم. وهاد السلعة راه راك عارف دابا مع الصيف خارجه. السلعة خارجه وقايشه ديالها. تبارك الله راه السلعة راه كيف كتشوفوا هادي راه السلعة راه تبارك الله راه دي خدامه على راسها. وعطينا خويا شي بحال دابا انت راه تكون عارف بنادم بغى يبيع ويشري في السوق شنو هو يدير؟ وداك الشيء على حسب كل واحد خاصو طبله ولا خاصو على حسب كل واحد وفين كيبيع. هي من كيبيع في مهال، كيبيع في الراشة. جبت لكم واحد الموديل معايا انا، كلشي غيدبر على راسو ان شاء الله. ياك اسي هادي كلشي غيدبر على راسو ان شاء الله. مفاجاة ياك اخويا. مفاجاة. شوف كلشي غيدبر على راسو صافي. راه وليت معروف بالمفاجآت. الله يرحمك. مفاجاة ياك. مفاجاة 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 راه باينة اصاحبي. كنلعبونا. يلا ورينا. نوريكم اخويا ومرحبا بالجميع. الله يرحم الناس في كازا ولا خارج كازا فين ما كان كدير التوصيل. فين ما كان كندير التوصيل. وطريقه التوصيل بلا ما يصيفط لي فلوس صيفط لي السلعة. هادشي هو اللي كاين ياك. راه حيت هادشي هو اللي كاين وكاين المعقول. راه حيت المعقول والصفا. هادشي هو. لا شوف كون ما كنتيش معقول والله ما نجي عندك. راه داكشي اللي كاين. راه هادشي كنقولوا لهم عارفين من وجه بنادم. وشي j'aime وشي partage. والدري انس والله حتى تيجري معاكم في الخير والله. الله يحفظك. والله حتى كيجريها في الخير. الله يرحم بالو. هادشي هو اللي كاين. هذاك الشيء راه الناس عارفين هادشي. وكيتقاتل معاكم هاد السيد وكي هادشي علاش وراه ان شاء الله ما يكون غير خير. ورينا خويا ديما كاين ان شاء الله. وهادشي هو اللي كاين. واي السلعة. لا خويا. الله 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 السلعة. الله الله هادي بيعه راسها اخويا. بيعه راسها هادي اخويا سلعه رخيصة. هادي انا اخويا. اييه نديرو انا اخويا. تبارك الله تبارك الله. السميله ديالها زوينة والسميطه زوينه. وثمن زوين. ياك. والله الا ثمن زوين. تبارك الله، سليعه ناضيه هادي اصاحبي. ودابا جبتي ليا الجديد، نضا هادي شحال فيها من لون؟ هادي حتى هي فيها فيها قيله اللوان هادي. شحال تقريبا؟ هو هاد اللون بنفسجي هذا تا يا هو. الله الله الله، هذا ناضي هذا. اللي ما بغاش يدبر راسو. عرفتي صالح. كتبان دابا صاحبي، تبارك الله، السميله غتبان زوين. زوين هادشي. هادي ديال اي بلاصة تلبس هاد الصنداله. اي بلاصه. تكون غادي للبحر، في الدار. موديل كي اي. داير. هذا transparent، هذا زوين هذا، تبارك الله تبارك الله. هادي شحال فيها النوامر؟ مناش كيبداو مناش كيساليو؟ من 36 حتى ل 45. من 36 حتى 45، فيها دراري ودريات مخلطه. ومازال باقي اللوان. مازال باقي اللوان. مازال. والله. مازال اخويا انس. تبارك مازال. الله راه. مازال اخويا. لا، حيت شفت انا تبارك الله السلعة عندك بزاف اخويا. عادل الله أخويا. يسهل لك اخويا. اللهم امين. وشوف، كون متاكد انت كدير مع الناس مزيان، كلشي غادي يحبك وكلشي غادي مرحبا. غادي يبغي يتواصل معاك. خويا ديوان ناضيين اخويا. بزاف. شي j'aime وشي partage. ان شاء الله. خونا شوف أنس. شوف، هذا الفيديو هذا غادي يوصل ان شاء الله. هذاك الشيء اللي كاين. شحال بغيتي يوصل؟ شحال من الفيديو بغيتي يوصل؟ شي 2 المليون. ياك السي؟ خويا. قليله قلتيها. خويا، اللهم قليله. شوف ها الناس. اما القليل كيجي الكثير، هادشي هو اللي ان كاين. شاء الله ان شاء الله، تبديتيها بالقليل. بالقليل اخويا صراحه. ايوا ان شاء الله يكون. بالقليل. شوف، ملي قلتي 2 مليون، ها راه نحاول الناس نقول لهم دابا يشوفوا هذا الفيديو هذا، يبارطاجيو لاقصى درجه باش نوصلوا 2 المليون. انا اييه، تبارك الله، سلعه ناضيه. ناضيه بزاف. لا لا، هذه ناضيه، يعني كاينين بزاف ديال اللوان. كاينين اللوان. خويا هذه المفاجاة هذه راه تبارك الله شفنا موديلات ناضيين تبارك الله. ودابا خويا بغينا المفاجاة المهمه، المفاجاة المهمه. اش من مفاجاة اخويا؟ تمام اخويا. تمام اخويا، راه باين تمام اخويا. الا كنتي تقول شي ثمن، شوف بحال كنتي تقول 10 دراهم غنقص لينا اخويا. ضروري. بغينا نتعاونوا مع كلشي. هذاك الشيء اللي كاين. شحال اخويا الثمن ديالها؟ الثمن ديالها هو 8 دراهم. تبارك الله، الله يسهل عليك اخويا. مرحبا مرحبا بالجميع. عرفتي 8 دراهم؟ اخويا. راه بشحال غادي تبيع انت للتقسيم؟ على حسب السوق فين كيبيعوه. ياه. يقدر يبيعها ب 1000 ريال، اللي بغى يبيع يبيعها. حتى ب 1000 ريال اللي بغى يبيع يبيع، على حسب. على حسب، هاد السلعة مليحة. وحيت مليحة مليحه. لا لا، بصراحة مليحه. مليحه. ولكن من الاحسن ما يبيعهاش، ما خصش يبيعها ب 50 درهم. علاش؟ على حسب دابا كل واحد. لا لا، تبارك الله، سليعه زوينه، اللهم بارك. تبارك الله اخويا، راه صدمتيني انا في الفيديو هذا. حنا راه كنجريو في الخير، هادشي هو اللي حيت وعدتيني غادي تجيب شي سلعه خطيره، ها هي تبارك الله راه صدمتيني. واخويا حديد، شنو نقول لك؟ شنو اخر كلمة كتبغي تقول لي؟ اخر كلمه، بنادم يتوكل على الله، ماشي عندنا فهمتيني. باغي بنادم يبدا دابا مع العطله، بنادم كيقرا عنده شي امتحان، يسالي الامتحان يبقى يدور في الزنقه، اللهم يتلاها في التجاره. التجارة وصى على الرسول صلى الله عليه وسلم. هادشي هو اللي كاين اخويا. كيف علموا اولادكم التجاره، ما تعلموش الاجاره. التجارة راه مزيانه صراحه. التجاره. حيت راه انت اصغر شاب شفتو كيبيع في هادشي هو اللي كاين. قديم في التجارة تبارك الله، ماشي الله. واخر كلمه؟ اخر كلمه، شكرا بزاف، وشي j'aime وشي partage. وهاد خونا انس راه صراحة والله الا كيجريها في الخير والله. الله يرحم بها الوالدين. وخويا عادل ان شاء الله يكون الخير، الله يسهل لك اخويا. مرحبا.